أكيد سمعت عن مجدي يعقوب وإنه من أشطر جراحين القلب في العالم، وإن ليه مساهمات كبيرة جدا في عمل الخير وخدمة البشرية. أنا حسام الدين حسن، وفي الحلقة دي هنغوص مع بعض شوية في حياة دكتور مجدي يعقوب، وهنستخرج أهم الدروس اللي ممكن تفيدنا ونتعلمها منه. مجدي حبيب يعقوب مصري الجنسية، واتولد في مركز بلبيس بمحافظة الشرقية، وده كان عام 1935 ميلاديا. حصل موقف لمجدي يعقوب غير مسار حياته، وكان سنه وقتها 5 سنين بس، وكان هو الدافع الأساسي اللي خلاه السير مجدي يعقوب اللي بيحبه ملايين الناس، واللي كان سبب في مساعدة مئات الآلاف من البشر. والد مجدي يعقوب كان طبيب، وكان ليه أخت سنها معداش ال25 سنة، وكانت مريضة مرض شديد جدا، والمرض ده هو إن كان عندها ضيق في صمام القلب بتاعها. للأسف مرض زي ده كان شديد، وكان السبب في وفاتها وحزن عيلتها الشديد جدا عليها. الموقف ده كان بمثابة صدمة بالنسبة للطفل مجدي وقتها، وده خلاه يسأل والده ازاي وليه حصل الموقف ده، ايه السبب في وفاة اخته. والده وضح له المشكلة، وقال له ان عمته هي كمان ماتت بسبب مشكلة في القلب، وانه كان صعب علاجها في بلدها وقتها، وكان لازم تسافر علشان تتعالج، لكن ده ما كانش متوفر، وهي كمان توفت بسبب مرض في القلب. الكلام ده أثر في مجدي يعقوب جدا وقتها، خلى فيه جمرة قايدة في قلبه، وقرر إنه يكون ليه دور إيجابي، وإن مفيش حد تاني يعاني من اللي عانت منه أخته وعمته. قرر مجدي يعقوب إنه يكون جراح لما يكبر، ويساعد الناس ويكون سبب في علاجهم من أمراض القلب. مع الأسف والده وقتها ما كانش داعم بشكل كافي ليه، وكان رده عليه إنك مش مهيأ إنك تكون جراح لما تكبر، ومش هتقدر تحقق ده في يوم من الأيام. وبالرغم ان ده كان كلام شديد على اي حد في سن مجدي يعقوب وقتها، الا انه قرر انه يحقق هدفه ويثبت لنفسه انه يقدر يكون جراح قلب متميز، ويثبت ان والده حكمه عليه كان غلط. وده يعلمنا درس مهم جدا، وهو ان اهم حاجة نظرتنا لنفسنا، ومش شرط نظرة الناس لينا تكون صحيحة حتى لو كانوا خبراء في المجال او قريبين منه، زي والد مجدي يعقوب كده، واللي اصلا كان طبيب. وبالفعل مجدي يعقوب اجتهد وسعى واشتغل على نفسه جامد جدا، وفي عام 1953 بدأ مجدي يعقوب دراسة الطب في جامعة القاهرة، وسافر لبريطانيا للعمل في مستشفى الصدر في لندن بعدها بحوالي 9 سنين بس، وده يدل على تميزه في المجال، لأن سفره للخارج كان بعد 2 فقط من تخرجه. وتميزه ده خلاه يمسك مناصب كبيرة جدا في المجال الطبي، زي انه اصبح اخصائي قلب ورئتين في مستشفى هارفيلد، واللي اتكرمت واصبحت المستشفى الرئيسية لزراعة الاعضاء وجراحات القلب بسبب مجهوداته، وزي انه اصبح مدير قسم الابحاث العلمية والتعليم، وبقى كمان دكتور جامعي في جامعتين، وانه بقى عضو في بعض الجمعيات زي الجمعية الملكية والاكاديمية الفرنسية للعلوم وغيرهم. مجدي يعقوب عمل أكتر من 20,000 عملية جراحة قلب في بريطانيا خلال مسيرته المهنية، قبل ما يعتزل القيام بالعمليات الجراحية في سن 65، وكان من ضمنها عملية زراعة قلب الطفلة، وكان سبب في إنقاذ حياتها. وبعد أكتر من 17 سنة الطفلة دي وصل عمرها ل 22 سنة، والقلب بتاعها تعافى، لكن أصيب بعد كده بعدوى وبعض الأورام، وكان من الضروري التدخل الجراحي في الوقت ده. وكان مجدي يعقوب للأسف اعتزل العمليات الجراحية وقتها، لكنه راح وبالفعل عمل عملية زرع القلب الصناعي بنفسه، والطفلة دي دلوقتي ما زالت عايشة وعمرها أكتر من 27 سنة، وكمان اتجوزت وعندها أولاد بفضل الله، وبسبب السعي المستمر لشخصية مميزة زي مجدي يعقوب واستثماره بشكل صحيح في نفسه. وحصل من بعد العملية دي على اللقب سير من ملكة بريطانيا إليزابيث بنفسها، ولقب السير ده معناه الفارس، وهو أعلى لقب في المملكة البريطانية. مش بس كده، دكتور مجدي يعقوب كمان دخل موسوعة جينيس بسبب انه عمل عملية زرع قلب الرجل انجليزي اسمه جون ماكافيرتي. انا مش عارف نطقت الاسم ده صح ولا لأ، لكن الفكرة هنا والسبب في حصول مجدي يعقوب على الانجاز ده هو ان الشخص ده عاش لمدة اكتر من 33 سنة، ودي طبعا كانت مدة طويلة جدا بعد عملية زي عملية القلب المنقول. واتكرم السير مجدي يعقوب من دول كتير غير بريطانيا، زي كازاخستان وروما ولبنان ومصر وغيرهم كتير من البلدان. وضمن تكريمات مصر للسير مجدي يعقوب انها عملت له تمثالين في مصر، واحد في اسوان والتاني في محافظة الشرقية، وده كان في ميدان اتسمى باسمه. وتقدر تستعين طبعا بمراجع تانية علشان تعرف اكتر عن التكريمات والانجازات اللي حققها مجدي يعقوب. نيجي دلوقتي لمختصر سريع لمساهمات السير مجدي يعقوب في عمل الخير. اولا، مركز مجدي يعقوب للقلب اللي موجود في اسوان، وده متوفر لكل مرضى القلب بشكل مجاني تماما، وده بفضل ربنا سبحانه وتعالى وسعي دكتور مجدي يعقوب وتبرعات اهل الخير.
مع العلم انه انشأ مؤسسة عالمية اسمها تشينز اوف هوب، واللي معناها سلاسل الامل، واللي من خلالها قدر يساهم في علاج ناس كتير جدا من مختلف الدول غير المقتدرة بشكل مجاني تماما. وده غير ان مجدي يعقوب بيسافر لدول كتير بنفسه علشان يعمل العمليات المعقدة او يشرف عليها بنفسه، وده كله بشكل مجاني تماما. وده غير طبعا مساهمته ودعمه للمشاريع العلمية المفيدة للبشرية، وإشرافه على بعض المؤسسات العلمية علشان يشارك بعلمه فيها ويدعمها، منها دعمه لمشروع دكتور زويل الله يرحمه لإخراج فئة من العلماء، وده من خلال جامعة زويل للعلوم والتكنولوجيا بمصر. ولو حابب تعرف أكتر عن الجامعة دي هسيب لك روابط فيديوهات في وصف الفيديو ده. واخيرا حبيت اشارك معاكم بعض النصايح اللي دكتور مجدي يعقوب بينصح بيها علشان تحافظ على صحة قلبك، مهم جدا انك تستفيد منها. اسباب امراض القلب كتير، لكن في 3 اسباب رئيسية. اولا الجينات او الوراثة، ثانيا الغذاء والاكل، واخيرا قلة الرياضة. وعلشان كده دكتور مجدي يعقوب بينصح بتجنب جواز الاقارب والمحافظة على الاكل الصحي. ده غير انك محتاج يكون عندك نظام رياضي صحي، زي انك تعمل 4 مرات في الاسبوع تمارين كارديو، وده بيكون لمدة نص ساعة متواصلة على الاقل، وهي تمارين لتقوية وزيادة كفاءة عضلة القلب لضخ الدم. وطبعا مش لازم تعمل تمارين معقدة زي بتاعة الرياضيين المحترفين، انت ممكن جدا تعمل كارديو بسيط زي المشي، الجري، نط الحبل وغيرهم. وطبعا تقدر تشترك في جيم قريب من بيتك لو انت حابب، او حتى تتابع بعض البرامج على يوتيوب، او حتى تنزل برنامج على موبايلك يساعدك تمشي على نظام رياضي صحي. اخيرا احنا في السلسله دي هدفنا نتعلم من اشخاص ناجحه ومميزه زي دكتور مجدي يعقوب ودكتور احمد زويل الله يرحمه، ورائد اعمال زي ايلون ماسك، وشخصيه رياضيه متالقه زي محمد علي كلاي الله يرحمه، وغيرهم من عظماء العالم اللي ليهم سبب في تغيير العالم للافضل. باذن الله تكون استفدت معانا في الفيديو ده، ولو في شخصيه حابب تعرف اكتر عنها اكتب لنا في التعليقات دلوقتي، وما تنساش تشوف الفيديو اللي فات وتشترك في القناه علشان تتابع فيديوهاتنا الجديده. ولو كان الفيديو ده عجبك واستفدت منه فشاركه مع اصحابك علشان هم كمان يستفيدوا، وافتكر ان الدال على الخير كفاعله. لو نفسك تتعلم تعمل فيديو وايت بورد احترافي زي اللي بتتفرج عليه ده، اشترك دلوقتي في كورس الوايت بورد والربح من الانترنت، واللي هتتعلم فيه ازاي تعمل فيديوهات وايت بورد احترافية، وازاي تكسب على الانترنت من خلال المهارة دي. علشان تشترك ابعت لنا رسالة دلوقتي على صفحة تعلم اونلاين على الفيسبوك، او تقدر تنضم من خلال منصة يوديمي، والروابط هسيبها لك في وصف الفيديو.